عليكم شباب. السلام عليكم شباب. خلي نفسي هنا. الله الله شباب. عندي هذا مطوبة، خليها هنا بقع، خليها بقع هيك، خليها بقع مالتك، وما يصير الطوبة تلزمها لو تصعد فوقها. لازم هيك يعني. هسه اشوفكم. لازم الطوبة ما تطخها. بابا هسه هذا الطوبة، شوفي ما يطخ. اولاد وبنات يلا باي باي.